السلام عليكم خوتنا المشاهدين، خواتاتنا المشاهدات، كي دايرين اخوتي داخل المغرب وخارج المغرب، خوتنا الجزائريين، خوتنا الجزائريات، dédicace كل المشاهدين ديالنا داخل المغرب وخارج المغرب. ديروا خوتي j'aime، كومونتيرات، ال partage، تعليق زوين، الله يسهل عليكم، والاشتراك في هذه القناة، الله يسهل عليكم. جيناكم اخوتي شوية ديال المواضيع، شوية هكا شوية هكا. هذا الفيديو غيكون متنوع لقطات. كندور لقيت الحياني جاعر كيقول سميتو اللقطة الاولى، الجزء الاول، الجزء الثاني، حتى الاموات الخط اخضر، خط احمر، اخضر، اصفر. الامهات ما عندهم لاش يتعايروا اخوتي. قال لك الزوجة ديالو خرجت كتعايريه امو، دارت الفيديو الاول على امو عايرتها، دارت ال live الثاني على امو عايرتها. قال لك صيفطوا ليه اللقطات المشاهدين. حشومه لا وعدي. داك النهار عاد كنشوفوها جايبه لك القفاف ديال المسمن، مسكينه مرا كبيرة ودارت المسمن وعمرت الطباصل وحطتهم وصيفطات لك الزرع الدجاج، صيفطات لك الطحين، صيفطات لك الزبدة، صوبت لك علوانه. ايوا حشومه تعايريها بنتي. علاش اش دارت؟ علاش اش دارت هاد ام عيشه تعاير؟ علاش حشومه؟ اويلي في ما كانت شي مكرفه ديال شي مرت الولد ما تلقى ما دير تلصق فمو، حيت تما هي داك المراة مسكينه ولدها في الاصل ماشي راجل. شتي الولد اللي كيشوف مرته كتضرب فمو ولا كتشد معاه الحديث على امو وكيسمع ليها، هذاك من الاصل ديالو كيكون ماشي راجل. مالك ابا يانيس بدا يطحر عليا الدري الصغير، واش فهمتي اخوتي؟ هذاك من الاصل ما تديش هي على بنت الناس، هذاك غير بنت الناس حيط بلا اساس، فهمتيني؟ بنت الناس دائما كتكون حيط بلا اساس. قليل بنت الناس اللي كتلقايها، فهمتيني؟ الدلو ديالكم ما طلع، كاين اللي كيطلع لك بنت الناس، كاين اللي كيطلع لك بنت الكلاب. ونطي يا بنتي وكتعايري في عدوزتك ودارت ليا وفعلت ليا وتركت ليا، لا واحد حشومه. او راعي غير بنتك وولدك، غتشوفي تتعيا وتقول كيف ما كانت هذيك راه غتكون داك الفاعلة التاركه راه جدات داك الدراري بجوج. اويلي انت خرجتي ما خليتيش، وحشومه عليك، راه ماشي ديالك هادي، وهاد المرة هادي خرجتي نيابك. سيري يا بنتي رجعي على بنتك وولدك الموحيلك، راه دارك بقات خاوية، ولا تديهاش في داك غرارين. عيشه طلقي وغدا ناخذك، عيشه طلقي وغدا ناخذك، ها عيشه طلقت. ايوا فين هاد الخود اللي جاو خداوها؟ ما خداها حد. بنادم راه ما كيشوفش قدامه، كيشوف القدام على وجه وليداتو وعلى وجه. قال لك والراس المغطي احسن من الراس العريان. كيقولها بنتي سيادنا اللواله، والله اعلم. ايوا كنطلبوا من عند الله سبحانه وتعالى يا بنتي ترجع لك القناة ديالك وتعرف اللي خداها، وهبطي هبطي هذيك راه عدوزتك وهذوك الويساتك وكيبانوا الله يعمرها دار وناس دراوش. كنشوفوا غير تبارك الله داك الملوي ديال داك امي عيشه كيفاش كتصيفطوا لك داير تبارك الله وكيفاش عامل. والله العظيم الا كانت شي هواه، ومراة كبيرة مسكينه وكنا كنشوفوها دايرة لك، كنتي خرجتي وسمعناك ضربتي فيها. ايوا حتى لهنا وكنقولوا لك بنتي يا مرت الحياني الله يهديك، الله يهديك على داك البنية وليد. اليوتيوب راه كيحيد، وراه كلشي كيحيد، وداك التمساحه ديال امك لا تدي شريه في الفيديوهات كتخرج في شكل وفي الخاص كتكون في شكل. راه حنا عارفينها مزيان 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 اختي، فهمتيني؟ عارفينها وحافظينها. راه غير الناس اللي باقي ما عندها وجه كتدخل عندها. ايوا خلينا مرت الحيان يا خوتي على جنب. ندوزو للتمساحه ديال متمرة الحياني. قال لك يلاه دابا ولات كطلع وكطيب ودايره واحد جوج طريفات، فين العجلة وفين وفين وفين، و70 ديال الناس، ودايره واحد جوج طريفات ديال بيبي وكيلو ديال البطاطا القصبيه، كيلو ديال البطاطا القصبيه وجوج طريفات ديال بيبي من جهة الفخذ، فهمتي؟ ايوا وباركه في الكانون وحالتها حاله، وهي تحك في الكوكوط، هي تحك في هادي، وها هي وها هي وها هي. وشنو درتي في زبلتك اللي ضربتي في الرسول؟ شنو درتي في زبلتك التمساحه اللي ضربتي في الرسول صلى الله عليه وسلم؟ هو اللي غيشفع فينا قدام الله غدا يوم القيامة، وانتي شبهتي بنتك بالرسول، شبهتي البنت بالرسول. لا ولا انا قلت هذوك الخارجين اللي حاسات الكابا، لا هي قالت هكا ما قالت هكا، لا قالت وكنسميها السي محمد صلى الله عليه وسلم بحال هكا، قالتها. لا ما قالت عبد القادر، ما قالت محمد عبد الله، ما قالت احمد، ما قالت، لا بان ليها غير داك الكلمة هذيك. حنا ما شغلناش في بنتها، ما كنضربوش فيها، ما كنعرفوهاش، ما كنسمعوا، قلنا ليكم دوينا عليها وعاودنا، كنسمعوا الاصوات ديالها خوتي من مور الكاميرا. هي شبتها بالرسول. تحية للجمعيات وتحية لبوصلعه، بوصلعه شاد في الموضوع، بوصلعه شاد في الموضوع، شاد العمى في الظلمة، شاد العمى في الظلمة. ايوا كي حسيتي؟ علاش خارجه كطلبي في القنوات وكونوا مع بنتي ودخلوا لعند بنتي ولا، وهذوك الناس مساكن اللي كتضربيهم اش داروا لك؟ ياك غا اليوتيوب قول لي ونقول لك ها. ودابا اختك اللي مجيسه عليها القنوات، بديعه اللي مجيسه عليها القنوات هي وزكيه، ها محشوماش عليك. اختك عاهره، اختك مكتوبة لا في la carte nationale فعلا وتالكه. ايوا هذيك راه اختك انت عارفاها، ما حشمتيش ما تقول لهمش stop حد لهنايا ولد الخربه يا ولد الدافردوز ولا اش كيقولوا لامها، خارج داير في تركيا live في الزنقة وكيدوي على اختك، كيقول لك عندها في شهادة السكنة طيط في la carte nationale اشنو ماشي حشومه. تبغيها انت على نفسك، وكان كتعندك الكرامة التمساحه، ما عندكش الكرامة وما كتعرفيهاش. وناري وجهك كيبان بلا فلتر يا اختي. الله الله اللهم صل عليك يا حبيبه رسول الله. هذاك اختي غير خليقة الله، فهمتيني؟ حنا ما كنعيبوش في خليقة الله، فهمتيني؟ ولكن انت اللي كتعنطري وكتطلعي وكتجبدي وكتشمري وتعايري في عباد الله وتطيحي في عباد الله. انا بغيتك غير تجاوبي كيف جاتك، ياك طلعتي تا انتيا كي كتضربي عباد الله في القنوات وتطيحيهم وكي كتحيدوهم ليهم، ياك دابا كي جاتك قالك ديري يدك، حنا ما تشفيناش والله ما تشفينا بالله، وراه كل واحد عارف راسو شكون هو وبلاك باه ومو على ظهرو. واش ضرك قلبك كيضر الناس ولا لا؟ ولكن انت راه ما جاتش فيك، انت جات في بنتك، بنتك مسكينه ما بغيناهاش ليها، ضربت التماره هي وراجلها وداك البنية الصغيرة في داك القناة. وحتى انت شوف قال لك ربي كيخلف على الدومه وما كيخلفش على من حشه. حنا مع الحق. هذاك اللي كتقولوا داها خوتي حتى انا راه ضاربني بأوبرايت، هذاك اللي كيقولوا راه هو اللي داها، ولكن عند الفورة يبان الحساب. دابا راه السيدة دارت شكاية وتفاعلت، وكنطلبوا من الله سبحانه وتعالى يبين الحق في الظالم واللي كيتعدى على خوه واللي كيحد الارزاق للبنادم. قال لك حيد طير الاعناق ولا تحيد الارزاق الوليدات ديال عباد الله. وهاد الناس اخوتي شنكو قسما بالله الا شنكو ما باغيش يرجعوا للور. صافي هانتي هي اوبا صافي صافي. الدري كيزغنن، مو مشات تجيب البنت وهو بقى لاصق ليا في دماغي. وفهمتي يا خوتي؟ قسما بالله ها وعدي بنادم غينوض ويضرب خوه المسلم، هاك عطية جبد عليه. علاش؟ سولوا علاش، وديروا انذارات وديروا، نتوما كتجيو طيحوا القنوات لعباد الله. ايوا حتى لهنا خوتي وسالينا مع التمساحه. نوضوا الكبيسو يا كبيسو، فهمتيني؟ كبيسو اخوتي، الناس هاجمين عليه. قال لي فلان راه سرق القناة ديال البنت. ايوا عاود لينا نوض كي درتي النهار الاول، كي انضميتي معاه النهار الاول وقلت حنا كلنا فلان وما يديرش وما يفعلش ولا كيطلب العادة. ودابا والله اخوتي لا ولا كيطلب العادة وكبيسو كبيس كبيس. وهي اخوتي عيطت ليه ودويت معاه بحال الناس، قلت له ودي حيدوا لي داك ال copyright، ما عندكم لاش تطولوا عليا، راه شنو. قال لي واخا تنقولها للنسيب. ايوا صيفطي ليا، صيفط له الفيديو ديال شفناك نتوما خوتي اللي بعاد وخارج المغرب، ما شفنا هاد السيد هذا. ها هي كيديروا فيها ملوك ورؤساء، ولكن ربي كيمهل ولا يهمل، حتى حاجة ما كيفلسها الله سبحانه وتعالى، حيت بنادم ظالم. فهمتي يا خوتي؟ بنادم كيظلم، فهمتي يا خوتي؟ حيت بنادم ظالم وكيظلم، هادشي اللي كاين. ايوا كيبيسو دابا خوتي راه كيدور وكيندب، كيقول لهم بعدوا مني، انا ما دخلش في هادشي. السوق ها هما جايين، واجيو سكتوا عليا هذا هاك، ها هما جايين. فهمتي اخوتي؟ كيجيو قلت لك وكنغوت كنقول لهم بعدوا مني، انا ماشي شغلي بيناتكم معاه، راه المخزن كاين، راه داير. علاش داك المرة ما قلتيش المخزن كاين؟ قول لك بيسو، علاش داك المرة ما قلتيش المخزن كاين سيروا ليه؟ انضامنتي معاه وخرجتي كتعاير مع مرت خوك، تعايرتي عليه، مع مرت خوك تعايرتي ليه. ايوا واش غنقول لكم اخوتي؟ الله ياخذ الحق في اللي كيظلم. وحنا عيانين اخوتي شوية ونعاود لكم عليا بعدا على راسي. انا البارح اعوذ بالله ما قلت البارح، وقسما بالله يا خوتي ما ضربات لي خلعه. نقول لكم واش 3 الصباح ولا 4 الصباح تخلعت، وليت غير كندور ونهيصص لحد الان. دابا كنتفكرها خوتي قلبي كيضرني، تخلعت واحد الخلعة غير بوحدي قسما بالله. حمد الله ما ضربني حمار الليل وتلاحيت نمشي شرجم، والله الا والله خوتي الا قلنا لكم حمد الله سبحانه وتعالى ما ضربني حمار الليل وتلاحيت من الشرجم، ما عرفت باش تبليت، نط مفزوعه كنرجف والله القسم اخوتي الا نط مفزوعه كنرجف. كيقول لك الله الغادي الله ينجيكم من الجايات، غادي الله ينجيكم من الجايين. ايوا نطلبوا الله الخير اخوتي. ايوا وحتى لهنا كبسوا لينا، خلاها كبيسو كبيسو، كبسوا لينا حتى حنا. ديروا خوتي j'aime والكومونتيرات والاشتراك في هذه القناة، partage partage اخوتي، ودخلوا عندنا حفظوا لنا هذه القناة بجيمات، الله يسهل عليكم وبالسلامه عليكم اخوتي داخل المغرب وخارج المغرب عليكم.